السلام عليكم. مركز جراحات الشخير، وزي ما بنقول دايما من فضل ربنا علينا من نجاح لنجاح. النهارده الحقيقه نجاحنا زي ما بنقول مختلف. نجاحنا من خارج مصر، من اوروبا، من امريكا، من الدول العربيه، من الخليج، من كل الدنيا. النهارده معانا احد المرضى. طبعا نحترم خصوصيه العيان جدا، عشان كده ولا هنقول اسمه ولا هنقول صورته، ولكن هو الحقيقه ساب الدنيا كلها وجالنا. انا هسألك سؤال، انت ليه سبت الدنيا كلها واخترت المكان ده؟ اختار لسببين. بكل صراحة وبكل امان صراحة. احنا عملنا العملية من 10 ايام. نعم. وشايلين الدعامة دلوقتي. نعم. قول لي هذه التجربة اللي في 10 ايام. هناك سببين اساسيين. السبب الاول السمعة اللي تتمتع بها هذا المكان وشخصيتك دكتور هشام ابراهيم في هذا المجال، يعني انت متمكن ومحترف. أنا أقدر أقول عليك دكتور محترف، لأن دقائق الأمور حاسب لها حساب. وهذا ما لاحظته أثناء الدخول، من أول دخولي إلى العملية. الشيء الثاني التعامل الإنساني الصادق. ثلاثة، ما عندك شيء اسمه يعني أنه مصلحة، يعني مو التاجر في موضوع الطب. بس انت كنت ما تعرفش الكلام ده كله قبل ما تجيلي. لا، ايه اللي خلاك تجيلي؟ يعني نعم، أنا شفت اعلانات وشفت عروض ودرست الموضوع زين، يعني هاي مو رأس جيتك. أنا بعد ما جمعت معلومات وبعد ما شفت امكانياتك وبعد ما شفت جماعتنا بالخليج وبر الخليج، يعني الاقدام عليك يقدم عليك بكل ثقة. يعني اللي وجدته عندنا طلع زي ما انت كنت متخيل؟ والله يعني حقيقة ما كنت أتخيل بهذه الحرفية. أنا قلت لك أطلق عليك كلمة محترف. ليه؟ لأن حقيقة إيه الأشياء اللي حضرتك وجدتها واطلقت علينا هذا الاسم، سواء عليا او على المكان او على البرسونال الموجودين في المكان؟ من اللحظه اللي دخلت بها العمل، من لحظه مقابلتي وجودك الك، خطواتك واثق من نفسك جدا، وعمرك المهني ومعلوماتك وشخصيتك والناس اللي حولك. طبيت لي صالة العمليات، انا حتى انا كنت خايف، نطيتني شلون هم لو قلت له ايه ده معلش ايه من دخلت الى صالة العمليات انا كنت خائف. ايوه، لكن طيتني شحنه معنويه جوه اوضه العمليات. نعم والله قلت لي الموضوع سهل وحتبقى زي الفل بهذه العباره. ايوه بالعباره صح، ولا تشيل هم. وانا ردت اسالك، يعني اخذ من وقتك يعني دقائق، انه ما هي الامور اللي خرجتها من يعني كنت، لان الان انتهت العمليه واقدر اسولف، ما كنت اقدر اتحدث. ايوه. اي فانت سالتني، هذا جوابي على اطلقت عليك كلمه محترف. أيوة. كلمه محترف ايوه بروفيشنال، ما تنطلق على كل واحد. ايوه، يعني نقول ضابط فلان ضابط محترف، فلان دكتور محترف، فلان. هاي اني يعني مو لان اني خريج جامعه او عندي ماجستير بالعلوم السياسيه اتكلم. ايوه. لا، انا اتكلم ما هو في القلب وينطق به اللسان. بالضبط. ابدا ما جاملتك واني اتمنى انه العلاقه معاك اكيد اديمها واتواصل معك وافتخر بيك. ربنا يكرمك. انا اولا يعني انا سعيد جدا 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 بالكلام اللي حضرتك قلته. يعني يمكن عايز اقول ان انت يعني اثنيت علينا وعليا، يعني مش عايز اقول بما لا نستحقه، يعني لا يعني احنا بس بنعمل اللي علينا. يعني حضرتك لازم تبقى انت عارف كده. هذا التواضع. ربنا يكرمك. احنا بنعمل اللي علينا، ولازم تبقى انت عارف ان المركز كله دون، يعني كل واحد فيه ما يقدرش يستغنى عن الثاني. يعني احنا كلنا تيم ورك متواصله. انا لاحظت العمل متكامل وكانكم روح الفريق الواحد. هي كده. يعني هذا اني قد اوصف لك. انا يمكن بدك تفهمني لان انت بيك خصائل اكثر. تفهمني شو اقول. تمام. انتوا واحد مكمل الاخر. هي كده. ابو التخدير، ابو البنك، او بعدين هاي الامور الجديده، انه
اول مره حقيقه انه تصير انه تعطون للمريض بعد ما يخرج من العمليه عباره عن مهدئ، عباره عن مخدر منع يحملوا الألم. معاه اه يحملوا معاه ل3 ايام. بالظبط. هذا كان له دور فعال. فعال منع الالم، PCA اللي بنديه للمريض. فانتوا كنتوا حريصين على سلامه المريض طبعا وحريصين على ان تكون النتائج مو 95%، لازم تكون 100%. يعني بالظبط. فهذا أنا الشيء اللي يعتز به، وهذا راح يكرمك. يكون محط، لان احتى ضميري اني من راح انقل راح الناس تواجهني اكيد لازم اقول لها هذا، راح تقول طبعا لي طبعا. شنو تجربتك ويا دكتور هشام؟ انا عايز اقول لك بس يعني ان احنا الحمد بفضل ربنا الطبيب المصري والطبيب العربي، انا مش عايز اقول مصري بس، الطبيب المصري والطبيب العربي لما بياخد الفرصه كامله عنده اصرار، اعطاء يعطي، وعنده من الاصرار ومن الحرفيه ومن الصبر ومن كل حاجه. يمكن احنا اقل من اوروبا وامريكا في امكانيات، في الامكانيات. نعم. لكن احنا بنجيب الامكانيات على قد ما نقدر، واخر امكانيات عندهم بنجيبها. لكن حقيقه الطبيب المصري والطبيب العربي على محط اعلى مستوى، محط اعجاب ومحط ثقه ومحط الحمد فخر لله. فخر، فضل من ربنا، يعني شوف فضل من ربنا. من مصر وصلت اطباء مصر الى هذا المستوى، هذا الشيء انا افتخر به. الحمد لله فخر الحمد لكل لله عربي. الحمد لله. وانا ما اريد اطيل عليك، لا ابدا ابدا. احنا أشكرك يعني جدا يا افندم. انا ولا عايز اتكلم على عمليه ولا عايز اتكلم، لان بفضل ربنا يعني احنا يعني زي ما بنقول ايه، يعني ثقتنا في ربنا كبيره جدا. احنا بنعمل اللي علينا وربنا بيدينا النتائج اللي احنا بنبقى عايزينها. الحمد لله. مش هقول لان أكتر من مسارك كده. صحيح في النقاء، الحمد لله. نقاء في النيه ونقاء في القلب، الحمد لله. والعمل صحيح، الحمد لله. ومو تجاري. اهم نقطه مو ايه؟ مو تجاري. مش تجاري. أيوه. مش تجاري. يعني في ناس لا تؤاخذني تتاجر في موضوعات. موضوعات. مش تجاري. فتوافقني على هذا الرأي. اشكرك. انا اشكرك على كل الكلام الطيب اللي انت قلته الحقيقه، لكن انا سبتك تتكلم الحقيقه في الامور زي ما بيقولوا الغير التكنيكال بتاعه العمليه والتحسن. الحمد لله انت كويس، والحمد لله يعني التحسن بتاعك يعني اكتر من اللي احنا متوقعينه كمان. لكن انا كان يهمني نوصل للدنيا كلها ونوصل للناس ان في مكان، يعني مش عايز اقول لا يقل، لا الحمد لله احنا المركز بتاعنا بقى مناره على مستوى العالم كلها. الناس بتجيلنا من كل حته في الدنيا على هذا المكان وعلى هذا الاسم بفضل ربنا اولا واخيرا عشان نتائجنا. الحمد لله. اللي يعرف الله ويمشي بمسار صحيح أيوة. ابدا لا حسيت ان انت دفعت ماديات زياده، حسيت ان انت التعب اللي تعبته يعني زي ما بيقولوا ايه، لا ده انا تعبت قوي، بس يعني زي بنسميها الكوست بنفيت. انا اقول الكوست بنفيت بتاعك ايه؟ انا أقول دفعت مجهود ودفعت سفر ودفعت، يعني انت جاي من بره مصر من حتت بعيده ومش عايز اقول منين، لكن انت دافع وقت ومجهود وتنشن وتركيز عشان تيجي. اجيبك على هذا السؤال. الموضوع يستحق يا والله بدون مجاملات وبدون رتوش وبدون اي ديكور. يستحق. انت تيجي من اخر الدنيا عشان تيجي وترتاح وتسافر مرتاح. نعم. انا يهمني اول شيء، يهمني صحتي، ويهمني ان طبعاً. اكون في ايد امينه. طبعا. دكتور ما سابني. هاي المره الثالثه انا اشوفه بعد العمليه. المره الثانيه من شافني واطمن علي. يعني الدكتور ما ينسى. طبعا. هاي المره الثانيه، المره الاولى والاول لقاء والثاني وهذا الثالث. انت مسافر امتى ان شاء الله؟ ان شاء الله بعد بكره. بعد بكره ان شاء الله باذن الله. توعدنا. لقاء تهمني انني عندي نية انه حسبت الموضوع، بس شيء والله بنفس ما تناولت وجبه. ما اكلتش اكله كويسه؟ لا ما اكلتش اكله مصريه. لا ده انت تاكل النهارده وبكره ان شاء الله. انت خلاص شلنا الدعامه وال10 ايام عدوا وكل رحت وجيت ونزلت واتفسحت وكده. لا ليه بس ليه؟ مو اني يعني تدري
احسب حساب انه اول شيء الجو الحاره اللي الجو كان حر فعلا. مثلا الغبار اللي انا مسوي ولا عمليه او شيء ولا اي حاجه. إيه. اتفسح بقى اليومين دول وانزل كل في الحته اللي انت عايزها وعلى مسؤوليتي الشخصيه. الله يبارك. خلاص كده. امور الحر ما حر هذا ولا اي حاجه. يعني ولا البحار مطمن عليك. ما شاء الله. مطمن عليك والله على وعد ان انت اما تنزل مصر تجي لي تسلم عليا، وعلى وعد ان انت بعد ما تسافر نتواصل وتطمني عليك. I promised you. خلاص وعد. never forget you. ان شاء الله ان شاء الله. تنورتنا جدا. وانت انا اطلقت عليك اسم الاخ الاكبر. ربنا يكرمك، ده من ذوقك بس والله، من ذوقك وكلامك الحلو. ربنا وليس يكرمك. الصديق. انت صديق فعلا يعني. الحمد لله. الحمد لله. نورتنا يا استاذ نقط. النور في وجهك، النور مش في وجهك. هنقول اسم ولا هنقول حاجه. انا كان نفسي تشوفوا هذا الوجه الطيب البشوش الصادق في تعبيراته. انا مش اي حد بتكلم معاه كده ولا يعني زي ما بيقولوا بفتح له قلبي كده، لكن فعلا يعني قعده صداقه وقعده يعني طبيب مع المريض حبيبه والحمد لله ربنا بيكرمنا في كل المرضى بتوعنا. فضل من ربنا. اشكرك جدا. فضل من ربنا. أشكرك. على وعد ولقاء لما ترجع مصر تجينا تاني ان شاء الله باذن الله. هاي في بدايه الاولويات انه شلون جيتك من المطار قبل العياده. ترى ما ضيعت الوقت. ما ضيعتش وقت صح. من المطار على هنا على طول. عن بالتليفون كلمتني قالت لي لا تاكل. الامور جت هي ماشيه يعني ستيب باي ستيب يعني امور يعني سبحان الله. فضل من ربنا. نورتنا جدا جدا جدا، وان شاء الله القادم هيبقى احسن في التحسن. قدامنا لسه شهر تحسن ان شاء الله لسه. بس طلب صغير. عناية. تسلم عيونك. العلاج خلاص واحيانا هذا المسكن يعني يفيدني، لان بالليل مرات من ينتهي مفعوله شويه تعب يصير. الموضوع انتهى بعد ما بنشيل الدعامه، الدنيا بتختلف تماما. يعني خاف هاليومين هذا احتاج حتى اذا يعني حاضر بس كده. ايوه بسيطه. يا حبيبي. زي ما بنقول مصر غالي والطلب رخيص. يا حبيبي. ربنا يكرمك. نورتنا والله نورتنا. استنى عشان ما حدش يبص لك. ده فضل من ربنا علينا وعلى كل عياننا. وزي ما بنقول دايما اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. تحياتي ودعواتي دكتور هشام إبراهيم.